السلام عليكم ورحمة الله، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم كيك بالحامض. كما قلت لكم ارخص كيك يمكن لكم تحضروه بمكونات اللي بسيطه بزاف، وآلة كيك كتجي رائعه لذيذه. كتجيب مذاق الحامض. غنبداو على بركه الله. خديت اناء، درت فيه جوج بيضات يكونوا متوسطين بدرجة حرارة المطبخ. غادي نضيف معاهم كاس سنيدة، عبارة دائما بكأس الشاي المغربي، كاس العنبة. غادا نخلط الكيكة غير بخلاط يدوي. بالنسبة اللي بغى يستعمل خلاط كهربائي ولا الباتور كيبقى ليه الاختيار، ولكن ماشي ضروري. كيف كتشوفوا نستعمل غير خلاط يدوي. نخلط البيض والسنيدة مزيان. غادا نضيف معاهم دابا كاس ديال زيت نباتية. نخلط الزيت مع السنيدة والبيض. دابا غادا نضيف كاس ديال الحليب بارد. غادا نضيف مع عصير ديال الحامضة. نخلطهم مزيان. سمحوا لي التليفون مره يضبب عليا، ما عرفتش. دابا نضيف قشور حامضة. بالنسبه اللي بغى يستعمل نكهه الحامض، ما بغاش يدير العصير قشور، حتى نكهه الحامض مزيانه. ولا غير لوغو كيبقى لكم اختيار فيه. انا فضلت ندير نكهه الحامض. دابا نضيف الطحين اللي غربلته من قبل. الطحين 2 كيسان 200 غرام. ونضيفو على دفوعات. هذا الكاس الثاني. دابا غادي نستعمل 2 خمارات، مجموع 16 غرام. غادا نغربلهم حتى هما مع كيكون فيهم من بعد الكويرات. وغادي نكمل الخليط الكيك ديالي. كتجي خفيفه البنات، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها. كتجي خفيفه ورائعه بزاف. جربوها وغادي تشوفوا بلا ما نحتاج نبقى نشكر عليكم انها فعلا كتستحق التجربه. كنجرب كتبت 8. الا تكتبت ليا هذيك 8 كنعرف ان صافي مبقاش خاصها الطحين. ما تكتبتش ليا كنعرف ان باقي خاصها الطحين، خاصني نزيد. صافي بارك عليها. دابا البنات خديت المول اللي غندير فيه كيكه. يمكن لكم تستعملوا اي مول عندكم. دهنته بالزبده ورشيته بالطحين. دابا غادا نفرغ فيه الخليط ديال الكيك. ودائما تهزي يديك الفوق باش يخرج داك الهواء اللي في الخليط. والفران انا شعلته ملي يلا بغيت نبدا
نخلط في الكيكه. خاصو يكون سخون مزيان ما يكونش بارد. دابا مخليه الفران سخون باش ندخل ليه الكيكه. نقاد الخليط في المول مزيان وعاد ندخلها للفران. ملي ندخل الفران غنتسنى تقريبا واحد 40 دقيقة ولا 35 عاد باش نحل الفران حتى نحس بها طابت. دابا غادي نوجد السيرو باش نسقي الكيكه. درت نص كاس ديال سنيده ديال الماء بارد سمحوا لي، ونص كاس ديال سنيده، وغادي نضيف معاهم نص حامضه اللي خديت ليها القشره وخديت ليها العصير ديالها، غنضيفها حتى هي لهاد السيرو ونديرهم فوق البوطه حتى يغلاو مزيان ونخلي السيرو يبرد. دابا بعد ما خرجت الكيكه ديالي من الفران كيف كتشوفوا كتحمر مزيان، كتجي على هذا الشكل، كتجي رطبه. بعد داك السيرو كيبقى اختياري معايا، اصلا كتكون رطبه، اللي بغات ديرو اللي ما بغاتش ماشي مشكل، ولكن كيعطيها واحد التاليكه زوينه. من الاحسن انكم ديروه. بعد ما سقيت الكيكه بداك الكاس السيرو اللي حضرت، دابا غادي نزينها تزيين اللي كيبقى اختياري كيف كنقول لكم دائما. انا درت غير ركوك وانتم كيبقى لكم الاختيار. الا ما بغيتوش تزينوها تخليها غير هكا تاني كتجي زوينه. ها الشكل النهائي ديال الكيكه بعد ما كملتها في التزيين. خليتها بردات شويه وعاد نقطعها معكم تشوفوا الشكل ديالها من الداخل كيف كيجي. ها الشكل ديالها من الداخل البنات كتجي محلوله وكتجي رطبه وزوينه، وداك السيرو كيزيد يرطبها اكثر. نتمنى انكم تجربوها وتقولوا لي في الكومنتار كيف جاتكم، وما تنسوش تبارطاجيو القناه مع الاصدقاء والعائله ديالكم باش القناه تكبر ونبقاو دائما نحط لكم الجديد. يلا خليتكم على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنسونيش بلي لايك وابوني.